احنا اللي بنعلم العالم كله، احنا ست الكل. خلاص قررنا ان الناس دول يمشوا، الاخوان لازم يمشوا، ولو مش على رجليهم يبقى احسن. قاعدين يجرجروا في الشارع هم حرين. انا عايز اقول لهم كلمه، عايز اقول للاستاذ محمد مرسي، يا استاذ محمد يا مرسي، انت وقفت وقلت دم الشهداء في عنقي، وانا على هذا الاساس انتخبتك. انا بقول كمان للشعب المصري، انت شعب، انت صاحب الحدوته كلها. وانا كنت فاكر كنت كاتب قصيده ايام السادات اسمها دعاء الكروان. احنا عندنا في مصر طائر الكروان ده بيظهر في الليالي القمريه، بيعمل صوت كده، والتفسير الشعبي انه بيقول الملك لك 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 يا صاحب الملك. فانا كتبت قصيده اسمها دعاء الكروان، هاديها للثوار ولاد مصر الحلوين. اوعى حد يضحك عليكم تاني يا عيال يا ابن، امسكوا مصر في ايديكم حطوها في قلوبكم، اللي يجوا ناحيتكم كلوا مصارينه. دار الفلك في مغزلك، طول السنين ما امهلك، يا ناسج الروح في الحياه، الحكم لك والملك لك، انت الازل وانت الابد، والهالك اللي يجهلك، يا شعب يا روح الخلود، الحكم لك والملك لك، الملك لك، الملك لك. حقيقة مصر